تقول بأن السيدة زينب عليها السلام قد ورمت كتفيها من السياط. صوت علا بس لا سمع عباس، ما يرضى عليها نقول مسبية. الصوت علا بس لا سمع عباس، ما يرضى عليها نقول مسبية. العفو مولاي بس مجبور اقول انهيج، الحكي اللي ينقال يا عباس مسبية. زينب تنسب وعباس طايح عود، غير على الظلام يهدر محضية. صوت علا بس لا سمع عباس، ما يرضى عليها نقول مسبية. العفو مولاي بس مجبور اقول انهيج، الحكي اللي ينقال يا عباس مسبية. زينب تنسبي وعباس طايح عود، غير على الظلام يهدر محضية. زينب بالحرب، زينب بالحرب كافلها اخوها الحيد. هاي الخيمة قالت، قالها شوية، دفع بيد الشمس والطولة سوى فياي، وقال لها استريح وقعدت تبين. زينب بالحرب كافلها اخوها الحيد. زينب بالحرب كافلها اخوها الحيد. هاي الخيمة قالت، قالها شوية، دفع بيد الشمس وبطولة سوى فياي، وقال لها استريح وقعدت تبين. كل ما يلتفت على الحرب، كل ما يلتفت على الحرب دمعة تطيح، تركز على جفوفه وعينها ربية، بوجهها اللي ينقري سالوفه مالت عام، كان تدري باخوها ما ورا جيه. رادت تحكي بس قال لها لا تكملين، اللي ببالك عرفته وهاي مقضية. شني؟ كفو جاسك عطش. رادت تحكي بس قال لها لا تكملين، اللي ببالك عرفته وهاي مقضية. شني؟ جاسك عطش بقصتي روجة الماي. شنو جاسك عطش بقصتي روجة الماي؟ حيدر علي تحتار بأمية. عباس حاكيني الجفوف وش بيها؟ ويا ليش احنا شاطل على القوم مخليها؟ عباس ما وفر حشا وهن جفوف، انت قلت للنايبه تضميها. عباس رجفن لا حشا وهن بيوم طاحن شفت دم الرقاب عليها. عباس حاكيني اخويا حاكيني الجفوف وش بيها؟ ليش على شاطل على القوم مخليها؟ عباس ما وفن حشا وهن جفوف، هن جفوف. تسلم انت قلت للنايبه تضميها. عباس رجفن لا حشا وهن بيوم طاحن شفت دم الرقاب وعليها. مالات زينب ذني مو مال السيف. مالات زينب ذني مو مال السيف. ما اقتنع روحك رضت تطيها، وما اقتنع بالسيف لان مقطوعات ينعم السيف ايش ما يركز بيها. جميل. ما اقتنع بالسيف لان مقطوعات ينعم السيف ايش ما يركز بيها. بحالة وحدة اقتنع طاحن شفيها، الحسبة البراسي بهاي راح ارضيها. فوق الشريعة يجوز من بدل ماي، ويا الماي اظن جفوفك مبديها. ويا الماي اظن جفوفك مبديها. احسنت. المونتاج والتوزيع الشبكي أكرم بن ميسان.